أفراح اتحاد عنابة بتحقيق الصعود متواصلة عبر كل الأحياء، آخرها هذا الذي أقامه أبناء البوني تحت شعار الفرحة نايضة نايضة. رانا تاع محتفلين بالاحتفال هذا من قلوبنا، كما نقولوا عنابة كاملة راها محتفلة، والناس كل وقفت معنا في الاحتفال، وعنابة كاملة ساهمت معنا، والحمد لله يا ربي عنابة كاملة فرحانة. خيرا درنا احتفال اليوم احنا اولاد البوني تحت شعار نايضة نايضة، وبربي ان شاء الله محتفلين منا le 4 mai. لا ماذا فرج علينا ربي ولاد البوني، وديما نايضة نايضة. اللاعبون استحسنوا مثل هذه الخرجات وشاركوا في الاحتفالات وتناولوا مع الأنصار المشروبات والحلويات. والله الحمد لله، ça fait plaisir، كيما يقول لك الشعب تاعنا كيما هكا، بالك فرحه تاع 4 سنين، c'est pour ça راهم يديروا كيما هكا. شو رانا في 19 ماي هنا، فاهم؟ الله يبارك خويا، كي تشوف الاجواء هذه تاع les supporters وهذاك، ça fait plaisir. الحمد لله خرجنا les supporters هذو يفرحوا. الحمد لله، ال plaisir تاعنا كي نفرحوا الشعب هذا كامل، نطلبوا منهم يساندونا ان شاء الله، وان شاء الله pourquoi pas نزيدوا نديروا accession ان شاء الله من nationale 2 nationale 1 ان شاء الله. كما نقولوا هذا الحفل الاول، وان شاء الله مش هو الاخر. هذا كما نقولوا الحفل تاع كما احنا ماذا بينا العام الجاي ان شاء الله نزيدوا نحتفلوا بالصعود القسم الاول. ما هذا سوى غيض من فيض في انتظار مسك الختام خلال المقابلة الأخيرة التي ينتظر أن تكون فيها الاحتفالات كبيرة ومثيرة.